كم اخ عندك؟ 3. من الزعلان؟ 2. اثنين زعلانين؟ ايه والله. صار ايش قد؟ أكثر من سنة. سنة؟ ايه. ما يوصلوا لك؟ لا. لا والله. والله. شنو السبب؟ خاف يصلوك منك؟ يجوز سوء فهم، يعني خلافات عائلية. مسوي لك حظر؟ الصراحة لا، أنا مسويت لهم. تمام، تعيننا. احنا برنامجنا برسالة. زين. راح نخابر واحد زعلان منه. لا لا. وانت اختهم مقام امهم. لا، أنا آخر العنقود، أصغر حتى لو. واحدة. أكيد هي الأخت أم بكافة الأعمار. حتى اذا كانت صغيرة فهي الاخت تصير مثل الام. أكيد طبعا. شلون تعرفين اخوتي السنة كاملة؟ بعد هاي ظروف الحياة تصير مرات واحد احتراما للعشرة وللأيام ينسحب. بس هذا اخوك مو غريب. أكيد، ماكو أغلى من الأخوة. احتاجيتيه فد يوم؟ أكيد، أشتاق لهم كل يوم والله. انت بين قلبك طيب. كلش. من تشتاقي لهم ليش ما تخابريهم؟ يعني حتى ما نتأثر أكثر أو نسمع ناس تغث ناس أكثر. زين، شو رايك نرجع ندوس على قلبك ونخابر؟ لا، مو مسألة ندوس على قلبي، بس ما نريد أفاجئهم بهيك شيء، يعني حسب مفاجأة، لأنه إحنا نسأل على بعض، أكو خط وسط بيناتنا. زين، لا سمح الله باكر وسمعتي خبر وفاة واحد منهم. والله لا اسم الله. انه تعايفتهم ما طول زعلتي، انت جهزتي نفسك للفراق واحد منهم. اسم الله، ان شاء الله عمرهم طويل واسمع طيب اخبارهم. وشو وقت الصالحين؟